Hi. كيفك؟ Ça va، كيفك أنت؟ ماشي الحال. دقيت بس لأطمن، وصلتي؟ ايه وصلت من شوي. والله تأخرتي، كان في عجقة؟ ايه بتعرف شتا وهيك. يلا شو بدك تعملي، بلد مقرف شوي، بدنا نتعود. بس حبيت اقول لك شيء. ايه قلي. اشتقت لك. أنا كمان. لك ايه شو بدك، صارلك ساعة بدق. شو رأيك ترد علي مثلا؟ ما قلنا لك عم نحضر الماتش. طب صار لي أسبوعين مش شايفتك وقاس. هلا منيح إذا أسبوعين ما شفتيني، شو خرب الدنيا، عم نحضر الماتش. وأكله كثير طيب. يعني بفتكر لاحظتي قد ايه طيب. كثير طيبة، بس أنا خلص شبعت. معقول؟ ايه معدتي كثير صغيرة، ما فينا آكل كثير. بلا ما بتشربي بريا منيح؟ ايه. مش قرفناه شوي للمحل؟ طيب بعد ما بجوع. فيك تروق علي شوي؟ بجوع. باكلها مع نفسي. كسرتك ما عرفت. حيوان. حلوة هاي. ايه مهضومة. مهضومة. هاي بتلبسيها على الجينز. ايه بس هيدي كبيرة شوي. لا حبيبي هادي سمول. ايه I know بني. بركي هاي، او بتفضل هيدا اللون؟ شو بدك انت؟ نقي، انا عازمتك اليوم. من جد؟ ايه. Thank you. يلا حبيبي. هيك شو؟ كثير حلو. حسك مزعوجة. لا بس انه تأخرنا، صار لنا ساعتين ونص بس عم نبرب على تي شيرت. فينا نخلص؟ انه بنخلص بس انه عم نقي ثياب. Baby كل عمرك بتشتري ثيابك من سوق الاحد، هلا يعني هلا حبكت معك؟ حلوين لا؟ كثير حلوين، يلا تعال نشتريهم. قد ايه هيدا؟ لكن روح service انا بلحقك بعدين.